يمتى اخر مرة بكيت وليش؟ ما اتذكر. شو ما تتذكرين يعني؟ من زمان هواي. اي. طيب كم مرة مرقميك؟ هواي ابد، خاصة بالسوق يعني. طيب اذا خيروش بين صديقك يعني عاصى اصدقائك وحبيبي شنو تختارين؟ اكيد اصدقائي، اكيد. يعني منا منا؟ ابد. طيب السؤال الاخير والاهم، اريد اتصال هاتفي من عندك على امك وتقولي لها انا هسه ولد يمي ويقول الا اخطبك، اريد هسه اخطبك، نشوف شنو رايك. الو هلا ماما. الو. اقول لك يوم اكو ولد يمي يريد يخطبني واليوم. يا معودة تجيبين تعالي ما عليك وحش علي. okay شكرا يوم. هلا والله. الحجة ما قصرت، جوابك كان راقي.